يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى في الشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقي في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك أيدي أرفع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك أيدي أرفع. ما لي سوى قرعي لبابك هيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. ما لي سوى قرعي لبابك هيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. إن كان لا يرجوك إلا محسن، فالمذنب العاصي إلى من يرجع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، فالفضل أجزل والمواهب أوسع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، فالفضل أجزل والمواهب أوسع. ومن الذي أدعو وآتف باسمه، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام، ومن به يتشفع. يا غياثي عند كل كربة، ومجيبي عند كل دعوة، ومونسي عند كل وحشة، وماذي عند كل شدة، ورجائي حين تنقطع هيلة. يا من يرجى في الشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا غياثي عند كل كربة، ومجيبي عند كل دعوة، ومونسي عند كل وحشة، وماذي عند كل شدة، ورجائي حين تنقطع هيلة. يا من يجيب الدعاء المضطر في الظلم، ويا كاشف الضر والبلوى مع السقم.